على روابط الطبيعة تجسدت، وعلى ضفاف الأنهار تمثلت، وبتغريد العصافير باحت وحكت. تسمى أميرة القلوب، على عرشها الماسي تربعت، وبيديها الحانيتين أصلحت لا أفسدت. الكل يتساءل من تكون؟ يقال بأنها أم لم تنجبني، هي تجعلني أحتضن الغيم، أبتسم بعمق، وتجعل بي فيضا من فرح. معلمتي، وهل الحرف لك بهذه البساطة ينثر؟ هل أكتب نصا به اعتذار لروح لا تسأم؟ أم أكتب سطر امتنان؟ هل أغني بعبارات الشكر لك؟ أم أحمد المولى لأنك علمتني؟ معلمتي، يا فرحة القلب أنت، شكرا عدد ما تعبت لأجلي. وإن عانقتك القسوة ذات حين، فذلك ترجمة لخوفك، لحبك واهتمامك. قيمتك عالية، واحترامك أشبه بطفل ترعرع في أحضان أم حنون، وكبر على يديها ثم بات مخلصا لمن أنجبته. أنت أول من ينتشلني حين يلقي الحنين بي لجيب الذكريات. قلبك محض ثقة، أنت ثوب فرح وقلائد علم وطوق تباشير أبيض لأرواحنا. بين ملامحك وفاء، فكوني بخير يا معلمة القلب.